السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم من صفحتكم ومن قناتكم ومن محلكم، محل اثاث ثقة. خوتنا محل اثاث ثقة اللي متواجد بجوار مخبر تحليل الدم، حي كركوبة القليعة، ولاية تيبازا. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة، ورانا نستقبل مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا للتذكير فقط أنه أبواب محل اثاث ثقة راهي مفتوحة يوم الجمعة ابتداء من الساعة 8 صباحا إلى غاية الساعة 6 مساء. وكما راكم تشوفوا خوتنا جبنا لكم هذا le salon coquillage. Le salon coquillage راهو disponible هنا في محل اثاث ثقة. وقبل ما نشرحوه نروحوا نستقبلوا الاخ حليم. اخ حليم واش راك خويا؟ والله الحمد لله. سوال عليك خويا. السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقة. اثاث ثقة كيما عودتكم دائما بالجديد. خوتنا واش نقول لكم، درنا مازال هذا le salon coquillage مازال راهو في ال promotion 100% من محل اثاث ثقة. خوتنا ان شاء الله اليوم راح نشرحوه لكم، وزيد من هذا المنبر نشكروا الناس اللي سادوا منهم، نقول لهم مبروك عليكم. خاوتنا coquillage مازال مفتوح بالملازم تاعو. خاوتنا نبداوكم ب le salon coquillage، نبداوكم ب trois places هذايا اللي مخدوم الماطله تاعو مخدومة بال D30، الداخل مخدوم بال bois rouge، هنا les pieds تاعو مخدومين بال bois hêtre، les jetés تاعو مخدومين ب la ouate، حاجة من نوع الرفيع خاوتنا، ماشي éponge مرحي. هذا les jetés ب la garantie تاع محل اثاث ثقة. خاوتنا نزيدو نروحو les deux places تاعو كذا ومثليه، وزيد نقول لكم بلي les couleurs disponibles كيما حبيتو نتوما خاوتنا. و coquillage تحبوا في 7 places، تحبوا في 8 places، تحبوا في 9 places، اثاث ثقة توجد لكم la couleur اللي حبيتوها. نروحو ل une place تاعو، une place تاعو اللي خرجت بزاف شابه خاوتنا. شوفوا الله يبارك، خدمة متقونه. الماطله تاعو toujours بال D30، هنا les pieds خاوتنا شوفوا بال hêtre bien fini، خدمة الله يبارك خاوتنا. ونشكروا الصناع تاعنا اللي يخدمونا في هذا coquillage، نشكرهم بزاف بزاف من هذا المنبر. خاوتنا نبداوكم بسم الله. هذا le salon هذا دايرينو kit complet خاوتنا. واش فيه هذا ال kit؟ فيه صالون 7 places plus la table في ال hêtre في 4 pièces خاوتنا. راكم تشوفوا هاي على المباشر les pieds تاعهم بال hêtre خاوتنا، خدمة الله يبارك. شوفوا خاوتنا الله يبارك les pieds كاع bois hêtre. هنا درنا القاعة زجاجيه في ال noir. نزيدو نروحو ال table gigante 3 pièces bois hêtre ثانيك فيها قاعة زجاجيه في ال noir ثانيك، le cadrement تاعو كاع bois hêtre finition، هذه حاجة معروفة عندنا على كل حال. نزيدو نروحو la chantilly تاعها، la chantilly تاعها bois hêtre ثانيك الله يبارك. شوفوا خاوتنا la finition هايليكم. هنا درنا فيها باب ouvrant مخدومة كاع بال multipli داخل، حاجة الله يبارك. خاوتنا واش راكم تشوفوا، عندك صالون 7 places plus la table، table basse plus 3 pièces gigante plus argenté. خاوتنا السعر تاعها انا دايرينو 16 و800 واصل حتى باب الدار على 58 ولاية. خاوتنا ان شاء الله هذا العرض مازال مفتوح في محل اثاث ثقة. تحبوا تراسلونا على الخاص، انا في خدمتكم. تحبوا تجينا للمحل مرحبا بكم في اي وقت. خاوتنا ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم، وهذه هي فرقه اثاث ثقة. واش نقول لكم بعد الكلام، نقول لكم سلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي قناة وصفحة أثاث الثقة، le salon coquillage راهو متوفر عندنا بعدة ألوان جميلة كما راكم تشوفوا في التصاور خاوتنا. هاد le salon اللي درنا لكم معاه un pack de promo بزاف هايل، فيه table gigante، argenterie de coin و table basse، هذا كامل ب 16 مليون و800 خاوتنا. اغتنموا الفرصة وما تضيعوهاش. سلام.